رفقة مولات العطريه كاميليا المنادي، نواصلوا باقي العطريات. السيدات طلبوا نعاودوا العطريه المكسيكيه قبل ما نخرجوا فاصل، ديك الساعة نعاودوها لهم ان شاء الله. العطريه المكسيكيه غنديروا فيها 2 معالق ديال الفلفله حمراء، معلقه ديال البزار، ومعلقة ديال القزبر حبوب، معلقه ديال الثومه، ومعلقة ديال البصله، كلشي معلقه معلقه، معلقه ديال المعدنوس، الا فلفله حارة اللي كنديروا منها نص معلقه، اللي بغى يزيد راه كيزيد، ونص معلقه ديال بذور الخردل. اييه، قلتي لي توفر دوك الحبيبات ديال الموطارد اللي توفر. الابيض، راه المذاق ديالهم تقريبا كلهم بحال بحال، ما كاينش يعني ماشي شي فرق كبير في المذاق. واخا، هذه العطريه المكسيكيه. قلنا العطريه المكسيكيه عندها استعمالات، نديروها في الدجاج، قطبان ولا هذا. في القطبان كتجي زوينه. تفكرنا. وفين قلتي عاوتاني كتليق؟ قلنا الدجاج، مع الدجاج في الفران، مع الخضره. اييه، مع الخضره. في les pâtes. في les pâtes، اييه. انا بنتي عزيزه عليها في les pâtes، كديرها في les pâtes. فعلا كتجي زوينه. كتجي زوينه. فعلا. كي قلتي بزاف ديال الاستعمالات، كي قلتي في بيتزا ديال الخضرة حتى هي. في الخضرة نتبلوا العطريه المكسيكيه، نديروها في البصله، الفلفله بالالوان، القرعه. قبل ما نشويوهم نديروا هاد العطريه المكسيكيه مع شوية زيت البلدية وشوية ديال الملحه، فحقا ملي كيتشواو مع la sauce blanche champignons اللي غنحطوا فوق les pâtes، وهذا كيجي فيها واحد المذاق الصراحة زوين.